نهار الجمعة ما نكونش دايرة كسكسو مستحيل، واخا نكون دايرة نظام طيبات اولا الصالحات. المهم ضروري خصني ندير كسكسو. هاد المرة باش ما نخرجش على النظام ديال الطيبات درت كسكسو على لا فتلتو بيديا، اي صوبتو بيديا كسكسو مفتول على اليد كيف ما كتشوفوا. صوبتو بالنخاله وبالقمح الدقيق الكامل. القمح هكا شريته غسلته وطحنته وصوبت على لا فتلت كسكسو. شوفوا ليا منين تبخر كيفاش جا رائع، والمذاق ديالو جا بنين بزاف بزاف بزاف، ما تصوروش المذاق ديالو شحال جا رائع، احسن من الكسكسو العادي اللي كنشريوه حنا كاملين. والطريقة سهلة بزاف. الا عجبتكم هاد الطريقة اولا بغيتو زعما نوريكم الطريقة كيفاش كنفتل الكسكسو، دغيا دغيا فتلتو في الصراحة ويبستو وبخرتو، درت به كسكسو جا رائع. المذاق ديالو جا واعر. المهم خضيره درت تما الاغلبية بطاطا حلوة، قريعه خضراء، قريعه حمراء، قريعه خضراء راه مسموحة، خيزتو اللي ماشي مسموح. صافي قولوا لي كي جاكم هادشي.